بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حبيبي يا رسول الله، عليك أفضل الصلاة والسلام. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بسم الله ما شاء الله جايين بفيديو جديد، يا رب الفيديو ينال إعجابكم، ولو عجبكم متنسوش الاشتراك في القناة من منوعات الهانم وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. النهاردة موضوعنا عن عالم نشوة، وهي منزله فيديو وصوره المصغره فيه وهي على سرير في المستشفى. الفيديو دوت طبعا متابعين نشوة بيدخلوا مخضوضين عليها، يا ترى في ايه الحكايه، ايه الروايه. بندخل نلاقي روتين عادي في قلب المصيف، بتقول احنا كنا بنعمل روتين عادي، ما كناش عارفين ان هو اخر يوم لنا في المصيف، لكن قدر الله ما شاء فعل. اتكلمت كلام حلو قوي، قالت ان كل واحد فينا ربنا عطيله ال 24 قيراط بتوعه، لكن بصوره مختلفه. يعني ممكن ربنا يديك مال وياخد منك الصحة، أو يحرمك من الصحة، يديك صحة ويحرمك من الأولاد، يديك أولاد ويحرمك من المال، لكن في النهاية كل واحد فينا بيبقوا ال 24 قيراط بتوعه كاملين. وهي دي الحقيقة فعلا. وفي ناس بتقول طب ما أنا بشوف ناس عندها أولاد وعندها صحة وعندها فلوس وربنا مش حارمها من حاجة، لكن ممكن إنسان يبقى عنده كل حاجة وربنا حرمه في الآخر من راحة البال. وأحب أقول لكم إن راحة البال دي ونعمة الرضا اهم نعمة ممكن الانسان يحصل عليها، لان الانسان من غير راحة البال ومن غير نعمة الرضا مش هيحس باي نعمة ربنا اداها له. المهم ان نشوى كملت الفيديو عادي وروتين عادي، لكن ايضا ختمته في نهاية الفيديو بكلمتين من الاستاذ علي زوجها، بيقول هي والله ده بتداري وشها منكم، لكن لو شفت وشها يصعب على الكافر، رغم ان انا شفت اللقطة كانت عادية يعني. لكن المهم هو قال كده، قال انتوا عاوزين تعرفوا هي خست ازاي، انا ما رضاش اقول لكم. طب ما احنا حضرتك عارفين ان انتوا كنتوا بتقولوا ان هي عندها الم في ظهرها وراح تعمل عمليه في ظهرها، وناس كتير يعني زعلت علشانها وجذبت ناس كتير او من المتابعين بسبب تعبها اللي في الظهر دوت، وفي الاخر طلعت حضرتك وبعد كده اكتشفوا ان هي عمليه تكميم للمعده. فربنا يشفي كل مريض يتألم ولا يتكلم يا جماعة. مش كل حاجة نصورها، مش كل حاجة نتاجر بها. وتسمحوا لي أقول لكم ما تسماش غير متاجرة. لما أنا أظهر تعبي على الناس اسمه متاجرة بالمرض، لما أظهر أي حاجة أنا فيها بسميها مجرد لجذب المشاهدات والاستعطاف. أنا من وجهة نظري إن الفيديو ده معمول لاستعطاف المتابعين او استعطاف بعض من قنوات النقد اللي هجمتكم بسبب الفيديو اللي كان قبل كده وانتوا برضو في راس البر، وهي قاعده مدام نشوى بدرعتها باينه خالص ولابسه شرب شيفون على ايديها. وللاسف ان في اللقطه دي كان زوجها هو اللي بيصورها. اللقطه دي نالت انتقادات كتيره جدا. الفيديو احنا عارفينه بيبقى متجمع لقطات معينه، انتوا بتجمعوا يا جماعه اللقطات، كان ممكن بكل سهوله في المونتاج بتشيل لقطه زي دي، لكن ما تبقاش انت الزوج اللي المفروض يكون غيور على زوجته، المفروض يقول لها تلبسي ايه ما تلبسيش ايه. المفروض حضرتك عندك ابن كبير، عندك بنت عروسه، ما ينفعش ان احنا نعمل تصرف واحنا نقول لاولادنا ما تعملوهوش. احنا نبقى قدوه لاولادنا. فما ينفعش انت كده تجيب الكاميرا والتليفون وتصور مراتك ودراعتها كلها باينه او لابسه حاجه شفافه، وارجع اقول في نهايه الفيديو اصل انتوا مش عارفين ايه اللي جرالها او بها او فيها او عليها. ما اجيبش حياتي واعرضها على الناس وفي شاليه وفي مصيف وراس البر وفسحه وخروج، واجي في وسط الفيديو واقول اصل احنا ما معناش فلوس، اصل احنا بقينا اخر الشهر ودحنا كل اخر كل شهر. المتابع ماله يا فندم؟ ومال الكلام اللي انتوا بتقولوه ده كله؟ انتوا طالعين على المتابع بطاقه ايجابيه بفيديو ان هو يستفيد منه او حتى يستمتع بيه، ولا طالعين تشيلوه همكم؟ وانا على ما اعتقد ان هو كفيديو نوع من انواع الاستعطاف فقط لا غير، عشان الهجوم اللي جالكم على الفيديو اللي انا بتكلم عنه. مفروض زي ما قلت حضرتك تبقى الزوج، تبقى الاب، تبقى القدوه، ما تبقاش انت اللي بتصور زوجتك وهي دراعتها باينه وارجع اقول اصل انا انتوا ما تعرفوش ايه اللي بها، وعمالين تقولوا هي بتكسب قد ايه وبتعمل قد ايه. ما انا اللي بطلع بحياتي قدام الناس وعلى العام وعلى العلن، ما اكشفش حياتي قدام الناس والناس كانت عارفه انتوا كنتوا على ايه وبقيتوا على ايه، وارجع تاني اقول اصل انتوا ما تعرفوش هي بها ايه. فكرتني بنفس المنظر اللي صوره ابو مالك لسماح وهي بتلعب مع اولادها في القريه اللي راحت قريه ترفيهيه وهما بيلعبوا، وان سماح حب حياتك ودلعي مطبخك اللي من الارياف
وده احترام الكامل لناس الارياف او اي ناس معينه، او زوج بيغير على زوجته. ما ينفعش ان هي كانت تتصور وهي بتجري ورا اولادها في الجنينه، وان هو اللي واقف يصورها وهي عماله تجري وتتنطط برضه. فين يا جماعه النخوه؟ فين الراجل اللي المفروض يكون غيور على زوجته؟ ما هي دي حاجه تلفت النظر، ان لما الزوج هو اللي يبقى ماسك الكاميرا لزوجته وهو بيصورها وتجري وتتنطط، او هو بيصورها ودراعها باين. يعني احنا المفروض اتربينا على ان الزوجه لما تكون خارجه بحاجه شفافه شويه، لا غطي الحته دي عشان دي باينه. حاجه قصيره شويه، لا حاجه بنطلون ضيق، لا ما تلبسوهوش. مفروض الزوج هو اللي بيعدل على زوجته احيانا لو تجاوزت في اللبس، لكن مش هو اللي بيصور اللقطه. ما جيش ان انا اعمل كل حاجه واصور حياتي واخليها مشاع قدام الناس، وارجع في الاخر اقول اصل انتوا ما تعرفوش هي بها ايه. عمالين تقولوا بتكسب وبتربح وبتشتري وبتعمل، وانتوا ما تعرفوش ايه اللي فيها. يا اما اعرض حياتي، مش كل حاجه هتبقى حلو حلو وعسل. كل شيء له ضريبه. واللي انتوا فيه دوت، والناس كانت عارفه انتوا كنتوا على ايه وبقيتوا على ايه، وربنا يعني اداكم من فضله ورزقكم من وسع. لازم ادفع ضريبه اللي انا عايشه فيه، لازم ادفع ضريبه اللي انا بطلع بحياتي قدام الناس وقدام الكل. في ناس ما معهاش، في ناس فعلا بتيجي اخر الشهر مش لاقيه لقمه تاكلها، مش عماله ان هي في مصيف وبتخرج وبتتفسح وتعرض حياتها قدام الناس، وتيجي في لقطه معينه تقول ده حنا اخر كل شهر وجايبين حضرتك بطاطس وبتنجان بتاكلوه، وتقولوا اصل احنا عشان احنا اخر الشهر. ايه الاستفاده من لقطه وانا جايبه الكاميرا على زوجتي وهي عماله تاكل؟ انا عاوزه افهم، انا كواحده من الناس ايه الاستفاده، او ايه ان انا اركز الكاميرا على مراتي وهي عماله تاكل؟ طب ما نعكس الوضع يا جماعه، تبقى هي اللي بتصور وانت اللي بتاكل. ايه المشكله؟ ما تزعلوش من التعليقات السلبيه، لان انا يعني عشان انا طلعت بحياتي قدام الناس وقدام لازم اقبل التعليقات السلبيه قبل الايجابيه، لازم اقبل منتقديني قبل اللي بيحبوني على فكره. وفي ناس كتير من اللي بينتقدوكم بيحبوكم، يعني مش شرط ان انا عشان جالي كومنت سلبي ان يكون الكومنت ده جاي من حد بيكرهني او مش عاوزني انجح او مش عاوزني اظهر. لكن ربنا يشفيكي يا مدام نشوى، وربنا يشفي كل مريض يتألم ولا يتكلم. انا شايفة ان اللقطة هو مجرد استعطاف او متاجرة بالتعب اللي جالك في نهاية الفيديو، او ممكن اسميها حاجة تانية ان هي بتغزي العين، بتشيل العين عنك. لان كلنا عارفين كده كطبعنا كمصريين بنقول لما ننزل حاجة زي كده عشان تغزي العين عننا، عمالين يقولوا خرجت واتفسحت وراحت مصيف وراحت راس البر وعمالة تصرف وعمالة تشتري وبتكسب من اليوتيوب قد ايه. نيجي في لقطه زي دي بقى نقول لهم اختشوا على دمكم شويه، ده احنا فينا، ده احنا تعبانين، ده احنا فينا اللي مكفينا. احب اقول لكم يا جماعه ان كل واحد بيتفرج عليكم فيه اللي مكفيه. كل واحد بيسمعكم ممكن يكون عنده مشكله، يكون عنده ابتلاء في حاجه معينه. فالناس عاوزه منكم طاقه ايجابيه، الناس عاوزه منكم ما تطلعوش تشتكوا لهم همكم، ما تطلعيش شايلهم همكم. انت قلتي وانت بتصوري اللقطه انا خرجت من المستشفى وبقيت كويسه، يبقى ما تزعليش مني. ايه فايدتها ان انا احطها كصوره مصغره وان انا اجيبها في نهايه الفيديو واسمع للناس كلمتين، حتى لو بتوجهوهم لناس معينه انتوا عارفينهم؟ زي ما زوجك بيقول انا بوجه للناس دي كلمتين وانا عارف وهم عارفين نفسهم هم مين. يعني انا احب اعرف رايكم في الكومنتات في الكلام اللي انا قلته، هل هو صح ولا غلط؟ هل صح ان انا داير على شمعة ايد زي ما الناس بتقول، ولا اخرج بحياتي واصور كل حاجه حتى الاكل ومراتي وهي بتاكل وارجع تاني اقول اصل هي فيها اللي مكفيها وانتوا ما تعرفوش هي تعبانه بيها ايه؟ ده رايي انا الشخصي. يا اما اطلع وادفع ضريبه الشهره وضريبه الفلوس وضريبه النجاح وضريبه ان انا طلعت بحياتي قدام الناس، يا اما اقفل باب عليا ومعرفش حد عني حاجه واعيش في حالي واخلي الناس في حالهم. لان الناس زي ما قلت فيهم اللي مكفيهم، مش محتاجين تشيلوهم همكم، مش محتاجين تشيلوهم طاقه سلبيه. ده رايي انا الشخصي، يا ريت احب اعرف رايكم في الكومنتات. ده كان الفيديو بتاعي، بتمنى من حضراتكم ان هو يكون نال اعجابكم، ولو عجبكم متنسوش الاشتراك في القناه من منوعات الهانم وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، احلى متابعين في الدنيا.